السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أعزائي المشاهدين؟ سواء أعجبك ذلك أم لا، فإن الأفكار تدور باستمرار في رؤوسنا حتى عندما نحاول ألا نفكر أو أثناء نومنا. وعلى الرغم من أننا كنا نفكر ونبحث في هذا الموضوع لأكثر من 5000 عام، إلا أننا ما زلنا لا نعرف بدقة كيف تنشأ الفكرة أو ماهيتها بالضبط. حتى لو تعمقت في النظر إلى دماغك لن تجد الفكرة أبدا، فلا يمكنك لمس تفكير أو قياسه. كيف يمكن لدماغنا أن يصنع صورة أو صوتا في أذهاننا؟ تمتلك أدمغتنا الكثير من القوة. لقد أنشأنا تاريخا كاملا على مدى 100,000 عام قائما على مجرد أفكار مجردة تخرج من أذهاننا. هناك نهضة علمية تركز على هذه الظواهر، ويمكننا الآن فك تشفيرها على المستوى البيولوجي العصبي. قوة أفكارنا عظيمة لدرجة أن دولة تشيلي أقرت حمايتها بالقانون منذ عام 2021. على الرغم من قوة الأفكار، يمكننا التحكم فيها، مما يجعلنا أقوياء جدا. ولكن كيف نتحكم في أفكارنا، خاصة عندما يكون معظمها عفويا؟ كيف يمكننا تحويل قوتها لصالحنا؟ لقد مرت رحلة التطور منذ 100,000 عام حتى وصل دماغنا إلى ما هو عليه اليوم، بتركيب معقد يضم 86 مليار خلية عصبية وأكثر من تريليون نقطة تشابك عصبي. إنه العضو الأكثر تعقيدا في العالم. كيف يفكر هذا المزيج من الماء والبروتينيات والدهون والفيتامينات والكوليسترول في أشياء مثل الصواريخ والإنترنت والذكاء الاصطناعي؟ الدماغ هو أعظم لغز في العلم، فلا يوجد تفسير دقيق لكيفية عمله. اعتقد المصريون القدماء أن الأفكار تأتي من القلب، بينما افترض الإغريق أن الدماغ يبرد الدم وأن الأفكار مصدرها الغدد. في القرن الماضي، تصور البعض أن الدماغ يعمل بتفريغ كهربائي يشبه وميض الإلهام. واليوم، مع عصر الذكاء الاصطناعي، يعتقد أن الأفكار تنبع من شبكاتنا العصبية. ولكن هذه النظرية ليست كافية لفهم الدماغ حقا. لا يمكنك رؤية التفكير، فهو مجرد نمط نشاط، حالة عابرة تأتي وتذهب. يشير توقف الأفكار مع موت الدماغ إلى ارتباطها بالمادة. ومع ذلك، قد تؤثر أفكارنا بدورها على مادة الدماغ، إذ تتوسع المسارات العصبية مع الاستخدام المستمر. حتى منتصف القرن العشرين، كان يعتقد أن الدماغ ثابت البنية بعد البلوغ، ولكن هذا الاعتقاد ثبت خطأه. نحن نتعلم حتى نموت، لأن الدماغ يتكيف باستمرار، وهذه هي المرونة العصبية. لا تؤثر الأفكار فقط على الدماغ، بل تؤثر على كيمياء الجسم بالكامل. الأفكار الإيجابية تفرز الدوبامين أو السيروتونين، بينما الأفكار السلبية تفرز النور أدرينالين أو الأدرينالين، مما يؤثر على مشاعرنا وصحتنا. من أبرز الأمثلة على قوة التفكير هو تأثير العلاج الوهمي. لقد أظهرت الدراسات أن التوقعات الإيجابية تحسن الصحة بشكل ملحوظ. على سبيل المثال، أظهرت تجربة أن مرضى جراحة القلب يتعافون بشكل أفضل إذا تصوروا نجاح العملية مسبقا. كما يمكن بناء العضلات بالتخيل وحده، إذ زادت قوة عضلات الأصابع بمقدار 35% في دراسة أجرتها مؤسسة كليفلاند كلينيك عام 2004. الدماغ لا يميز بين الواقع والتخيل، ما نتخيله يمكن أن يصبح واقعا. على سبيل المثال، كسر العداء روجر بانيستر حاجز 4 دقائق في الجري بعد تدريب مكثف ذهنيا. بعد إنجازه، استطاع مئات العدائين الآخرين تحقيق نفس الهدف، مما يؤكد قوة التصور في تحقيق المستحيل. أفكارنا الواعية ليست دائما إيجابية. أظهرت الأبحاث أن ثلثي أفكارنا تميل إلى السلبية، مما قد يضعف فعالية الأدوية أو يسبب آثارا جانبية.
الحل هو أن نصبح أكثر وعيا بمحتوى أفكارنا. ممارسة اليقظة الذهنية، مثل ملاحظة الأشياء الجديدة بوعي، تنشط خلايا الدماغ وتحسن الصحة. في تجربة شهيرة أجرتها عالمة النفس إلين لانجر عام 1979، تحسنت صحة نزلاء دار مسنين بشكل ملحوظ بعد أن عاشوا تجربة تعيدهم إلى شبابهم، مما يؤكد ارتباط التفكير الإيجابي بالصحة. أظهرت دراسات أخرى أن الموقف الإيجابي تجاه الشيخوخة يطيل العمر ويقلل من مخاطر الإصابة بأمراض مثل ألزهايمر. ومع التطور التكنولوجي، باتت واجهات الدماغ الآلة قادرة على مساعدة المصابين بالشلل على استعادة الحركة باستخدام التفكير فقط. غير أن هذه التقنية تثير تساؤلات أخلاقية حول من سيستفيد منها، وكيف يمكن حمايتها من الاستخدامات العسكرية أو التلاعب. بينما نستكشف قوة التفكير البشري، من الضروري وضع حدود أخلاقية لضمان استخدام هذه التقنيات لما فيه خير البشرية. في الختام، التمسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس كي يصلكم جديد أبو اللوز، ولكم خالص الشكر والتقدير.